بون السلام عليكم. معكم عمري إلياس، نقرا L3 GI ممبر كلوب مهندس. بيت ندير لكم هاد لي بتي فيديو L2 بيان سور موديل ELN. بون غادي نبداو في هكا، نبداو في الشابيتر الاول، كلكو نونسيون تاع الشابيتر الاول. بون عندنا لو نو، ان نو اللي هو سي ان رولي au moins 3 fils. بون كيفاش هاد الرولي 3 فيل؟ عندنا شيما جينيراتور ريزيستونس 1 ار 1 هنايا، عندنا ار 2 هنايا. بون لو نو تاعنا وين راه؟ اللي هو ها هو لو نو تاعنا الاول، هاو لو نو تاعنا الزاوج. سي بون. بون نروحو لنوسيون واحدة اخرى اللي هي لا ماي. بون لا ماي نورمالمون تكونو شفتوها في الدوزيام اني، نعاودوها مع لي ستان رابيل. عندنا شيما générateur, résistance deuxième, R1, R2. عندنا E. بون هنايا نجو نشوفو الكورون تاعنا الإي توتال راه يفوت هكا. هذا الإي كاع كبير راه يخرج من جينيراتور، يفوت ريزيستونس 1 بعد يفوت ريزيستونس 2. بون الإي اللي غادي يدخل هنا اللي هو الإي 1 بيسك عندنا ريزيستونس 1، والاي اللي غادي يدخل هنا الاي 2 بويسك عندنا ريزيستونس 2. وهنا عندنا لا طونسيون توجور تكون في لو سونس كونترير تاع الكورون اي 2 اللي هي اي ار 2. وهنا تاني عندنا لا طونسيون اي ار 1 تاع ريزيستونس 1 اللي هي لو كونتر سونس تاع الكورون اي 1. بون نبداو نخرجو لا بروميير ماي اللي راه عندنا هنايا في هذا الشيما. نجو نخرجو لا ماي كبيرة كاع، نجو نخرجو لا ماي كبيرة كاع نشوفو اللي فيها جينيراتور فيها اي ار 2 اللي هي او موان اي ار 2 اتيكال 0. ندو غي لا طونسيون في لا ماي. لا دوزيام ماي ندو هذا هذا تما هاك، نروحو منا ونجو منا، وهذه كبيرة كاع هاك. دونك تولي لك او موان اي ار 1 اتيكال 0. روحو لا تروازيام ماي اللي هي هنا اي ار 1 موان اي ار 2 هي بليطو هنا تيكال 0. بون رانا كملنا لاماي تاعنا تاع هذا الشيما. بون نروحو لحاجة واحدة اخرى اللي هي لي ديفيزور دو طونسيون. ديفيزور دو طونسيون هو يكون عندك لي ريزيستونس اون سيري، تما تقد تطبق ديفيزور دو طونسيون. ديفيزور دو طونسيون شي يقولك اللي هو الاي اللي راك تحوس عليه اسمه اي يو اي ايتيغال ار اي. ار اي هنايا شايله ريزيستونس المعنية على لا سوم دي ريزيستونس قاع اللي راهم عندك في الشيما فوا الاو توتال. والاو توتال اللي هو الجينيراتور اللي راح عطيه لك في الاول، اللي عطيه لك القيمة تاع الاول. سي بون. ديفيزور دو طونسيون قلنا يكون عندك الريزيستونس اون سيري، سموه يو اي ايتيغال ار اي. ار المعنية على لا سوم تاع لي ريزيستونس و الاو توتال.
دروك نشوفو دي زابليكاسيون نفوتو على دي نوسيون واحد اخرين بعد نشوفو دي زابليكاسيون. بون نروحو لو ديفيزور دو كورون. ديفيزور دو كورون تلقى لي ريزيستونس اون باراليل. شي يقول ديفيزور دو كورون الاي اللي راك تحوس عليه اللي هو اي ولا لا ريزيستونس تاعك تولي لنا واحد على ار اي. ار اي اللي هي ريزيستونس غير معنية على لا سوم تاع لي ريزيستونس واحد على ار اي فوا الاي توتال اللي عندك اللي راه يخرج من الجينيراتور كاع كبيرة. سي بون نروحو لي تيورم ونبداو بالتيورم دو سوبربوزيسيون. بون جماعة هذه هي الالكترونيك فيها دي تيورم دي صوالح وتابليكي. هذا هو هذه هي الالكترونيك هكا تيورم دو سوبربوزيسيون. وهذا داخل فيه نقولو زعما كون ما تكونش عندك باز في الديفيزور دو طونسيون ديفيزور دو كورون ولا ما تعرفش دير لا ماي هذا يغبنك في لي تيورم اللي راهم جايين. بون نبدو الشيما نتاعنا فيه جينيراتور ريزيستونس هنا ريزيستونس الزوجة هنا عندك ان هنا هكا عندك جينيراتور هنا او دو هنا او ان ار ان ار دو نورمال هكا. وعندنا او ان est égal 10 فولت و او دو est égal 5 فولت. وقتاش بون في ليكزو هو يقول لك كالكولي لي اي ولا ار ولا اي ولا مش عارف انا بالتيورم دو سوبربوزيسيون. ما كانش وقتاش دير تيورم سوبربوزيسيون. بون في تيورم سوبربوزيسيون فيه دو كا. لو كا الاول كا ان دير تخلي لا طونسيون تاع الجينيراتور الاول بالقيمه تاعه اللي هي 10 فولت وتروح تعدم الجينيراتور الزوج ديره كل سيركوي. وهنا نروحو نشوفو في الجراف كي تولي في الشيما كي تولي بلوتو. هذا يروح ار2 ار1. بون هنايا تولي عندك طونسيون تولي تحوس تكالكولي لا طونسيون تاعك. بون هنايا سمحولي ما قلتلكمش هنايا تكالكولي لا طونسيون. هنا عندك لي بورن ا بي سيتادير تكالكولي لا طونسيون ا بي. هنا قالونا كالكولو لا طونسيون ا بي سمحولي ما قلتلكمش. بون هنايا عندك لي بورن ا بي كي قلعت هذا اوتوماتيكمون غادي تتبدل كاع كلشي يتبدل. دونك تولي لك هنايا او ا بي بريم. نروحو نكالكولو او ا بي بريم. او ا بي بريم هنا باش تكالكوليها بالديفيزور دو طونسيون. او ا بي بريم تيكال قلنا الار المعنية الار اللي راها معنية هنايا شايلة هي الار دو على ار ان بليس ار دو فوا الاو او ان. هذه هي تخرج الاو ا بي تاعك تحسبها. ونروحو دروك كالزوج اللي هو بون نروحو للكا دو دوزيام. كا دوزيام شي يقولك الاو ان تعادمه ديرها 0 فولت والاو دو تخليه بالقيمة تاعه اللي هو 5 فولت. بون هذا هاكا
R2 هنا E1. هنايا هذا قلنا كل سيركوي، وهذا هنايا AB. هنا كي بدلنا الجينيراتور تولينا UAB بريم 2 بريم. نكالكولو لا طونسيون لهنا UAB 2 بريم est égal R1 R2. بون هنا سمحولي هنا R1 بيسك لا ريزيستونس المعنية اللي مع الجينيراتور هي ال R1، وهنا ندو لا ريزيستونس المعنية مع الجينيراتور اللي راه عندنا اللي هو تاع E2 اللي هي R2. دونك هنا ندو ال R2 على R1 بلس R2 فوا E2. ابري كي تكمل هاد لي دو كا تاعك تولي لك خرجوا ال EAB تاعنا اللي هو EAB est égal EAB prime plus EAB 2 بريم. وهذا هو، هذه هي لا طونسيون تاعك بالتيورام دو سوبربوزيسيون. بون جيسبر تكونوا فهمتوني. نروحو لحاجة واحدة أخرى، نروحو للتيورام دو ميلمان. التيورام دو ميلمان يكونوا فيه لي برونش اون باراليل، سيتادير ممكن نشوفو الشيما تاعه كي يجي داير، يجي داير هاك جينيراتور ريزيستونس هنا جينيراتور حداه، من بعد جينيراتور ريزيستونس كيما هاك. هذا هو الشيما تاع الميلمان. بون الميلمان اش يقولك هنا؟ يقولك كالكولي لي لا طونسيون او بورن AB تاع هذا الاركان R3 بليتو. تاش تروح ديرنا لا طونسيون UAB est égal E1 على أنا هنا E2 R2 E3 R3 هنا R4. تولي شي يقولك هذا ميلمان E1 على R1 بلس E2 على R2 بلس E3 على R3. ندو غير لي جينيراتور مع لي ريزيستونس اللي راهم عندنا على 1 sur 1 plus 1 sur R2 plus 1 sur R3. وهذه هي لا طونسيون اللي يقولك عوس عليها EAB اللي هي R4. جيسبر تكونوا فهمتوني بيان. بون هادو غير كالكو زعما تاع الشابيتر الاول، وخلط شويه منا باسكو رانا جايين واحد الاكزو غادي نحلو اكزو دروك ان شاء الله. وكاش حاجه ما فهمتوناش ولا خلونا في لي كومونتير، الله يرضى عليكم. بون نبداو بالاكزو تاعنا. اكزو قالك في هاد الاكزو عندنا شيما جينيراتور ريزيستونس، هنا ريزيستونس و جينيراتور، هنا ريزيستونس R4 R3 E2 R2 E1 R1. هذا هنايا عندنا E4 عندنا E3. بون هذا الاخر حنا نستحقو غير هذا. هنايا عندنا UR4 هنايا قالت الله عندنا لي دوني لي هما E1 est égal 10 فولت، E2 est égal 5 فولت،
R2 est égal 50 ohms et R1, R3, R4 100 ohms. قلنا calculer I4 بواش بلي théorème suivant Millman. C'est pour ça بديتكم درتلكم Millman مع superposition وزقلنا مع superposition. بون نبداو Millman. Millman تفهمنا سكو يكونوا لي برونش اون باراليل. اسكو لي برونش تاعنا راهم اون باراليل؟ وي. انا E1 مع R1 بون R2 ما عندها جينيراتور، R3 عندها جينيراتور، ورانا نكالكولو في تاع R4. نجو نحسبو تاع R4. وي R4 est égal R4 عندنا E1 على R1 بلس 0 على R2 بويسك ما عندها جينيراتور. نديروها في الحساب بصح اللي نديروها في القانون. E2 على R3 على 1 على R1 بلس 1 على R2 وهنا تدخل في الحساب 1 على R3 وهنايا ندخل ثاني في الحساب هنا ثاني R4 تاعنا تدخل في الحساب بون بلس 1 على R4 اللي رانا نحسبو عند الله. يخرج ال R4 نتاعنا قيمة جو بونس يخرج شحال 3 فولت ولا 1 فولت اسونسيال. يخرج ال R4 تاعنا. يخرج ال R4 نجو نديرو ان ال R4 إيتيغال R4 فوا I4. ال R4 عندنا ال I4 ما عندناش، لينا R4 على R4 وهذا هو I4 تاعنا. نروحو نزيدو نكملو ليكزومبل. نخليكم ليكزومبل هاكا. بون قلنا بالسوبربوزيسيون. سوبربوزيسيون بروميي كا شنو نديرو؟ نجيبو الشيما نتاعنا R1 E1 R2 عندها ريزيستونس R3 E1 R1 R2 R3 R4 I4. هنايا عندنا R4. بون نعدمو الجينيراتور الأول اللي هو هذا ونحسبو R4 بريم إتيغال. قلنا في الديفيزور دو طونسيون ندو ال R المعنية اللي هي هنايا ندو تال R2 R1 على مجموع لي ريزيستونس. بون مجموع لي ريزيستونس راهم هنا اون باراليل، سيتادير توليلك. بون نكملو. عندك قلنا R4 بريم إيتيغال R1 على لي ريزيستونس تاعي هادو لي ريزيستونس راهم باراليل. بون ريزيستونس باراليل عندك R1 بلس R2 فوا R3 درنا لا ريزيستونس إيكيفالون تاعها. بون هنا لا ريزيستونس معنية R2 جماعة وهنا الأو توتال اللي هو الأو2. نكالكيلو R4 بريم تاعنا نخرجلك فالور أنا مانيش عارف.
نروحو للدوزيام كا. دوزيام كا شنو عندك؟ يقولك دوزيام كا الشيما نتاع منعاودوش غير نرسمو فيه وكاع. بون دوزيام كا يقولك نديرو كاع باج جديدة. دوزيام كا عندك ريزيستونس هنا، هذا يقعد، هذا ريزيستونس، هنايا أتروا، الكونت الكونت هنا، الكونت والإيكونت هنا، E2 E3 R2 R1. هذا يروح R4 2 بريم إتيغال ريزيستونس ماني هي اللي هي R1، هذا R1 بليس R2 فوا R3 فوا R4. هنا ندخلو R4 يا جماعة فوا E1. ثاني ندخلو R4 يا جماعة فوا R4. يخرج لك ال ER4 بريم تاعك. من بعد تجي تحسب ال ER4 تاعك اللي هو ER4 بريم بليس ER4 2 بريم، تخرجه. باش تخرج الإيدروك ER4 إتيغال R4 فوا E4 E4 يساوينا ER4 راه عندك، من R4 راه عندك. هذا هو إيكاتان. جيسبر تكونوا فهمتوني غاية، وكاش غلطة ولا سمحولي عليها، وكاش واحد يصحح لواحد، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. نزيدو افونسو شويه في هذا الموضوع ان شاء الله. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، تهلاو في روحتكم، السلام عليكم.